بغداد منجاح يفعلها وقول يا لا من بداية ويا لا من سيناريو جاءت من السماء الكرة من عند الله الكرة ساقطة وحطت في الجول يا سلام على بغداد تريد أن تقطع أنفاسنا منذ البداية بغداد هاي لم إسماعيل وراح بغداد رياض وحده يا بغداد قال لي لا اضربها وحطها في الجول إيلي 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 بغداد بنجاح يزمر ملحس قومي.